انعزمت بعرس احد من متابعيني بوحده من محافظات جنوب العراق، وهو واهله ما قصروا ويانا، قدموا لنا اكبر سفره غدا. رحت اهوس وادبج وياهم، بس طلع مو عرس. اباوع شنو هاي؟ زفه؟ لا مو زفه، لعد شنو؟ هذا مو عرس ولا زفه، راح نسلم سيارة الكوت. كل جمعه group شبس داده ينطون سيارة بمحافظه، وهالمرة السيارة راح ينطوها بمحافظة واسط. هسه احنا وصلنا للكوت، اجينا نسلم السيارة رقم 13 من الكوت، تحديدا العزيزيه. اقدم لكم الشخص اللي حصل على سيارة من شبس داده. شلون جمعت الحروف؟ والله خل اشوف. هذا حرف ال D وال B وال Y، BYD. حصل على سيارة BYD. زين، انطيك مليون وتعوف السياره؟ 3 2 1، دادا شنو؟ شبس دادا، عافية. بعدها اخذنا جولة بالقرى والارياف والاقضيه والنواحي، وشفنا جمال مدينة واسط وبيوتهم الطينيه وحلالهم، وسلمنا السيارة من شركة التقوى الى الشخص اللي حالف الحظ وطلع له حرف ال D. والجمعة الجاية حضروا نفسكم، راح ننطي السيارة بمحافظة كركوك.